مع كل موسم تتجدد معاناة أصحاب البساتين المطلة على نهر دايالة بسبب انخفاض مناسب النهر بعد حبس مياهية من الجانب الإيراني فيما تحاول موارد المحافظة معالجة الأمر برفضه من الخزين المائي لبحيرة حمرين يشكو أصحاب البساتين المطلة على نهر دايالة عطش أشجارهم وتضرر محاصيلهم الزراعية بسبب انخفاض مناسب النهر فمع كل موسم صيف تقطع مياه النهر من المصدر الرئيس لتبدأ رحلة معاناة السقي بكل ما متوفر من وسائل البوري الماداني 22 متر يالله واصل لديالة حتى المضخة بالسحب تتعب يعني صالفية قاز متقل عن السيقية متقل عن 50-60 ألف أنا عندي 10 سيقات بالموسم هي اسمها ونهر خراسان هو مفروض يجينا مي منها سيح هو شيروان بنت عليها سد إيران قطعة المي من المنبع العاصلي سد كل الزاخن باني عليها وحولت مي هذا عن طريق السد على مناطق زراعية عندها كانت صحراوية وبدأت تزرع هي وتبني نفسها وإحنا الحكومة مانا ما شاء الله يا ربي حتى الشعب مالها هامل تهت الدور على نها سنوات عجاف مرت على العراق ومنها ديالة عصفت ببساتينه الموتى وهلاك خضرته بسبب سياسة المياه الغير متوازنة مع دول الجوار بخرق القوانين والأعراف الدولية كما يرى مراقبون لا شك أن هناك واقع سياسي اليوم في المنطقة لا سيما في تركيا لا سيما في إيران وانعكاسه على الواقع العراقي أنا أعتقد أن مشكلة المياه مشكلة مزمنة وتحتاج إلى حلول ولا سيما أن هناك قوانين وعراف دولية تؤكد حقوق العراق في هذه المياه باعتباره من الدول المتشاطئة ودول المصبات فلهذا يجب أن يكون هناك وزن للقوانين الدولية فعلى هذا المنظر الحزين أمسى نهر ديالة الخالد قصيدة الشعراء قديما بعد حبس مياه من الجارة إيران تحاول موارد المحافظة معالجة الأمر برفضه من الخزين المائي لبحيرة حمرين إذا كان يكون خفاض مناسيب بالمصادر الخارجية من الدول الجوار مؤكد بأنه هاي راح نحن نتأثر بها لأنه مو كل المصادر الموجودة أو مو كلها يقول للمصادر الاروائية أو النهر ديالة هي من خارج المحافظة وخارج القطر فإحنا حقيقة ما عندنا سيطرة عليه ولكن الوضع المائي يتحسن وأكتحسن أيضا موجود ونطمئن مزارعين بأنه توجد لدينا احتياجات مائية أو اطلاقات مائية تفي بالمزرعات في الوقت الحاضر لا تبالي دول الجوار بإرسال فيضاناتها وسيولها شتاء وعند حاجة بلدي للمياه صيفا تحبس وتقتل أشجاره وتقبر نخيله يقابله صمت حكومي وغياب الإجراءات الاحترازية بإنشاء السدود لمواجهة حرب المياه المتعمدة أحمد الرسام قناة الرشيد ديالة